دارين، سؤال تكنيك، انت برايك يعني عبد اعرف منك وين البوسه احلى، بالتلفزيون ولا بالسينما؟ بالسينما اكيد، بالسينما، لانه على ال TV في limited اشياء، يعني ما فيك، في قوانين ضابطه لل TV، لانه انت فايت على بيت العالم. منهم في مثلا انواع كثير عالم انت فارض حالك عليهم، بينما بالسينما هو بيروح بياخذ ال ticket بال will تبعته، يعني بارادته، بيعرف انه فايت PG 18، فايت على رعب. ففيك تصير فيك تعملي لنا demonstration مثلا انه الفرق بين البوسه بالسينما والتلفزيون تزبط او ليه؟ عادل، هلا نحن عم بال TV، لو في فيلم. كمان بالسينما المسبة مسموحة أكثر من ال TV. ايه، كل شيء مسموح، المواضيع عن المخدرات، التدخين، كل ال tabus فيك تحكيهم بالسينما. حتى فيك تشلحي، تكوني عارية بالسينما أكثر من التلفزيون. مش اكثر، ما فيك بال TV. في ال TV مثل ما قلت لك قوانين ضابطه لانه فايت على عيال على بيت، بينما هونيك يتاح انك تتطرق لاي موضوع بدك.